السلام عليكم متابعينا. شوفوا الله يبارك les modèles تاع les bocaux تاع les porte-épices يتوفروا عندنا. السعر راح يدهشكم بزاف خاوتي. شوفوا les modèles، madame ديري لي j'aime برك في الفيديو، اروح نوري لك l'affaire، اروح نوري لك l'affaire. انا عجبني بزاف هذا ال modèle madame. شوفي الله يبارك هذا الموديل كيف يجي داير، يجوا ثلاثة مع بعض ما شاء الله. شوفي l'affaire madame، شوفي الكبيرة شحال تجي كبيره، الله يبارك. شوفي يدي، شوفي شحال كبيره، فيها 3 pièces. السعر تاعها 155 فقط. تجي inox ما تصديش بزجاج، فيها les couleurs، 155 mille. وشوفي les modèles الله يبارك يخدموهم بال bambou ب les couleurs ما شاء الله، 200 فرق مادام. شوفي الله يبارك les modèles كيف دايرين. حبيتي في الزجاج وحده كاين، حبيتي هذا الموديل 150 فقط، 150 mille. وعمري وكي تحدثنا على هذا ال modèle madame، ما تنساش بلي راني وفرت لك بالكيسان، كيسان مع المشرب تاعهم راه توفر. دوك نديروا ال prix ونافيشي لكم شحال راهو كاين. ما تنساوش خاوتي رانا في la Concorde en face la polyclinique. مرحبا.